نصايح الدكاترة ونصايح شباب الأطباء جات لك إزاي؟ انت عارف انا دايما معايا مساعدين في العياده، وانا بحب اقول التيبس اند تريكس عشان دي مهمه للصغيرين يتعلموها. تقدر تقول لي إيه المقومات تخلّيه هيقول أنا هابقى دكتور عظام ناجح والّا لأ؟ الحقيقه اول حاجه انه يبقى انترستد في الشغلانه، يعني يبقى حابب التخصص، دي نمره واحد. طالب خلّص كلية طِب، خلّص الامتياز بتاعه، عاوز ياخد تخصص عظام، لو هو هيبقى ستاف جامعه خلاص هو هيتحط على التراك غصب عنه وهيمشي في سكه كده مجبر عليها. اختصر لي 7 عادات مشتركين ما بين كل الناس اللي نجحت. نمره واحد كوميتمنت، أنا خلاص بقيت باعرف أعمل كل حاجة وبقيت عارف كل حاجة. واخر حاجه كونسيستنسي. مساء الخير يا جماعة، إحنا كدكاترة بنحتاج في طريقنا كتير جدًا إن أثناء التعليم إن إحنا نشوف ناس role model بالنسبة لنا، ناس يعني يُحتذى بيهم، وتقريبًا بنحتاج في فترات طويلة جدًا من حياتنا يمكن طول التخصص بتاعنا حد يعمل لنا guidance أو حد يرشدنا على الطريق الصحيح. أنا لمّا فكرت إن أنا أعمل حاجة زي كده ما لقيتش في حد يعني نقدر نقول عليه يعني هو موديل أو هو شخص كل الناس بتحب إنها تكون زيه قد الأستاذ الدكتور شريف خالد أستاذ جراحة العظام في القصر العيني. دكتور شريف مساء الفل، منور دبي ومنور الإمارات. ربنا يخليك يا اسامه، والله دي حاجه تسعدني ان انا ابقى معاك، وانت دلوقتي نجم ونجم البودكاست في دبي ونجم السوشيال ميديا في دبي، فدي حاجه تبسطني جدا ان انا ابقى أنا معاك بس في مقدمة البودكاست. بسيطة جدًا يا جماعة، أنا دكتور شريف عرفته في 2007 وأنا نايب صغير، وأنا طبيب مقيم جراحة عظام باتعلم جراحة العظام، رُحت أحضر كورس من الكورسات الAO Trauma، لقيت دكتور شريف هو كان الfaculty أو هو كان المدرس اللي بيدرس لي أثناء الكورس. أنا فاكر والله بجد أنا من أول يوم حضرت الكورس ده قُلت أنا نفسي أكون زي دكتور شريف. ومرّت الأيام بعد كده بقى مُشرف عليّا في رسالة الدكتوراه، ودي كانت حاجة يعني أنا تشرّفت بيها تمامًا. فشرف كبير إن أنا أكون موجود مع دكتور شريف النهارده. ربنا يخليك يا اسامه، لا وانت وصلت يمكن عدتني كمان ربنا دلوقتي. يخلّيك. و... والحقيقه وصلت للي انت عايزه. و... وانا مبسوط جدا ان انا ابقى معاك، وكنت سعيد جدا بالاشراف على رسالتك، وانت يعني كنت نعم الطلبه في الدكتوراه وفي الاي او وفي كل حاجه، ربنا يخلّيك يا دكتور وعشان شريف. كده يو اتشيفد لوت، يعني وصلت غالبا للي انت نفسك فيه. بس لسه في اكتر، إن شاء دايما الله. لسه في أعتقد اكتر. إن جزء كبير أوي من اللي إحنا بنعمله أو لو قدرنا نقول إن هو نجاح، هو النجاح ده بسبب إن إحنا بنختار ناس صح إن هم يكونوا نموذج لينا نحتذي بيهم. طيب أنا هادخل معاك في الموضوع على طول. أنا يعني البودكاست النهارده كله بيدور على الفكرة اللي أنت طلعت بيها، ودي فكرة بصراحة كلنا بنشكرك عليها، فكرة توجيه الناس الأجيال اللي أصغر منك. فكرة نصايح الدكاترة ونصايح شباب الأطباء جات لك إزاي؟ الفكرة انت عارف انا دايما معايا مساعدين في العيادة، وانا بحب ادرس جدا، والناس كتير بتسألني في حاجات، وانا بحب اقول التيبس اند تريكس عشان دي مهمة للصغيرين يتعلموها. والحقيقة ابتدت من صديقي محمود مصطفى، هو بلوجر مهم قوي المدير، وشافني في العيادة مرة بعلم المساعدين، هو بيجي لي فريكوينتلي هو وولاده كده لانهم رياضيين قوي، فقال لي انت ليه ما بتعلمش الباقيين زي ما بتعلم الاتنين المساعدين بتوعك دول؟ قلت له ما انا بعلم، ما انا بعمل محاضرات وكده. قال لي لا انا قصدي على الاف. قلت له يعني إيه؟ قال لي سوشيال ميديا. قلت له لا يا عم، دي انا هطلع اقول بقى انا جامد ومش جامد. قال لي لا لا لا، نفس التيبس اند تريكس دي تقولها. وابتدت من هنا القصه، ان احنا التيبس اند تريكس اللي انت مش هتقراها في الكتاب او هتشوفها او هتتعلمها من حد، محتاج حد يقولها لك، يعني توصل لك اسهل. ودلوقتي طبعا السوشيال ميديا بتوصل الحاجات دي اسهل، فهي دي الفكره جت من هنا. هي دي حاجة فعلًا يعني أنا عاوز أقول لك إحنا كلنا يعني كإخواتك اللي أصغر منك انبهرنا بيها جدًا، لإن هي فعلًا إحنا بنتعرّض للأسئلة ديّة من اللي أصغر مننا في المؤتمرات، في المحاضرات، بس يعني أنت في الآخر بتدّي النصيحة بتاعتك ل1 أو 2، 3، 4، بالظبط. ولكن اللي أنت عملته نصيحتك قدرت توصل لآلاف الشباب، بنحاول. فيعني فعلًا نفرش. ربنا يجازيك عنها كل خير. ميرسي يا اسامه، ربنا يخليك. طيب أنا هاتنقل لنقطة تانية مهمة جدًا، ودي نقطة برضه جزء مهم جدًا من اللي إحنا بنحاول نوجّه بيه الناس اللي أصغر مننا. طالب خلّص كلية طِب، خلّص الامتياز بتاعه، عاوز ياخد تخصُّص عظام. أنت كراجل أستاذ جراحة عظام كبير، عدّى عليك ناس كتير جدًا يتعلّموا، وعدّى عليك الناس اللي أنت شايفهم نجحوا، والناس اللي ما نجحتش في جراحة العظام.
تقدر تقولي ايه المقومات اللي ممكن اي حد يشوف يدور على نفسه فيها او يشوفها في نفسه تخليه هيقول انا هبقى دكتور عظام ناجح ولا لا؟ ايه هي المقومات دي؟ الحقيقة أول حاجة إنه يبقى انترستد في الشغلانة، يعني يبقى حابب التخصص، دي نمرة واحد. نمرة اتنين إنه يبقى ناوي يشتغل كتير قوي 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 عشان لانها شغلانه متعبه. شغلانة متعبة جدا. نمرة تلاتة يبقى انترستد في حاجة جراحية، لأن برضو مش كل الناس تحب الجراحة، يعني في ناس بتبقى بالنسبة لها الجراحة مش appealing قوي. رابع حاجة إنه يبقى عارف إن المشوار طويل قوي، يبقى عارف إن الليرنينج كيرف طويل جدا، لأن العظم مشكلته إن هو very dynamic وكل يوم فيه جديد، ولازم تفضل ورا الحاجات دي، لأن أنت لو وقفت في اي وقت هتلاقي نفسك اتاخرت قوي قوي قوي. فانت لازم تبقى مستعد، الليرنينج كيرف طويل جدا، وانت عارف ان احنا عندنا تخصصات واسعه. فدي مشكله تانية، ان انت بعد شويه بتلاقي لا انا مش هينفع ابقى شاطر في كل ده، زي ما بيقولوا جاك اوف اول تريدز ماستر اوف نان. فانا لازم احاول اركز في حته، والا غير كده هتاخر جدا. فاللي ياخد جراحه عظام يبقى مستعد لهذا المشوار وحاببها عشان ينجح فيها. طيب اوكي، لو هو لقى في نفسه المقومات دي، اي حد من شباب الاطباء لقى نفسه في المقومات ديت وقال انا خلاص ناوي اخد تخصص عظام، ايه السيكونس اللي انت تنصح بيه، او ايه الطريق بالظبط اللي هو ممكن يؤدي في النهاية الى طبيب ناجح في جراحة العظام؟ ده سؤال صعب واتسألته، والحقيقة الإجابة بتاعته معقدة شوية. هو أول حاجة، لو هو هيبقى ستاف جامعة خلاص هو هيتحط على التراك غصب عنه وهيمشي في سكة كده مجبر عليها. لكن بنتكلم عن الناس اللي مش هتبقى ستاف جامعة، لا عندهم الاوبشنز كتير والحقيقة وسكة طويلة، بس هو لازم يبتديها كويس. انا بشوف ان اول السكه اول حاجه انه يسجل في حاجه، يعني يسجل في الزماله، هيسجل في ماجستير، ده اول حاجه هتحطه على التراك، لان هو هيضطر يحضر في حتت عشان يفولفيل الشهاده لو عنده دي. التو اوبشن يا دكتور شريف تنصحه باي واحده فيهم بالظبط؟ يعني حاليا الشغل كله على الزماله، يعني هي الزماله التريننج 5 سنين، وعشان في اخره ياخد كمان السي سي تي اللي هو السيرتيفيكت اوف كومبليشن اوف تريننج، اللي هو بقى مطلوب دلوقتي في كل حته. فالاحسن طبعا ان هو يسجل زماله. مفترض ان ماجستير ودكتوراه دول لستاف الجامعه، والزماله دي اكتر للبراكتسنج سيرجن. فهو لما يبتدي فيها هيبقى متدرب، بياخد سنه جراحه الاول وبعدين 4 سنين عظم، هيتدرب على ايد حد، لازم يلاقي له منتور. بس الاصعب بقى من كده المذاكره، لازم تبقى على طول على طول على طول، القرايه على طول، مش بس يقرا قبل الامتحان، ده هو كل حاله لازم يقراها قبل وبعد الحاله ويرفلكت عليها. الحاجه التانية لازم يدور على منتور، حد كده يبقى زي ما انت بتقول مثل اعلى يحتذي بيه ويتعلم منه كل حاجه، اللي هو هياخد بايده يعني. الحاجة الثالثة لازم يسافر حاجات زي فيلوشيبس وكده وبره، عشان يتفرج على الناس هو بره انا ده كان بتعمل سؤالي اللي ايه. بعده بالظبط. يعني هي الفكرة ان السفر. انت السفر زي ما بيقولوا في السفر 7 فوائد. هي الحقيقة هو بيتعرض لناس مختلفة، بيشوف براكتس مختلف، بيتعلم حاجات جديدة، بيشوف مايند سيت مختلف. يعني احنا بنشتغل في مصر بطريقة معينة، في اوروبا طريقة تانية، في امريكا طريقة ثالثة. فهو بيتعرض للحاجات دي، وكل ما بيتعرض لاكسبيرينس واكسبوجر اكتر كل ما بيبقى اقوى، لان هو بيكتسب خبرات مختلفة من حتت مختلفة، لما بتتجمع كلها على بعضها بتبقى قوية جدا. والحاجة الأخيرة طبعا كورسات ومؤتمرات وميتينجز وكلينيكال كيس ديسكشنز، دي حاجة أساسية في جراحة العظم على طول، من أول ما يبتدي لحد ما يزهق. ولازم يكون عنده منتور علشان يقدر طبعا to guide المنتور him مهم يعمل ايه جدا. بالظبط. بالظبط كده، المنتور بيجايدهم وبيساعده وبياخد بإيده وبيوجهه شوية لما يبقى محتاس. طيب السؤال التاني الشهير اللي انا اعتقد انت اتسألته مليون مرة، اعمل بيزك تريننج في مصر وبعدين اسافر، ولا لو قدامي الفرصة ان انا اسافر على طول قبل ما ابدأ التخصص بتاعي؟ والله دي مشكلة السؤال ده، صعوبته ان فيها ظروف شخصية، مم. وفيها ظروف اجتماعية، وفيها ظروف اقتصادية، وفيها ظروف شهادات. يعني قصدي أنا عايز أسافر حتة بس الشهادة بتاعتها مذاكرتها غلسة قوي، بتبقى النقلة دي صعبة. فلأي حد نفسه يسافر بره بس ما عندوش الإمكانية إنه يسافر دلوقتي، لا يبتدي تريننج في مصر، ما ضيعش وقته. يعني يبتدي تريننج في مصر ويبتدي ياخد بيز وكل حاجة. مصر ميزتها إن فيها فلو واسع، اوكي بره صح. هيبقى الفلو في الحته اللي هو هيروحها محدود، فهو يبتدي في مصر. دي فكره كويسه جدا، هيشوف فلو واسع، هيشوف برود بيز اوف بيشنتس، هيشوف اشكال مختلفه من العيانين، وهيشوف حاجات كتير، ويقدر بقى وهو بيترين يعمل في نفس الوقت الشهاده عشان يستعد ان هو يروح الحته اللي نفسه يكمل الادفانس تريننج بتاعه بالظبط. بره او يعمل كلينيكال فيلوشيب في بالظبط. حته بره. طيب ده كويس جدا. دكتور شريف، الشباب
الصغيرين اللي لسه في التريننج بتاعهم في النيابة أو في الزمالة، إزاي لما يدخل عملية أو بيتعلم عملية جديدة يستفاد منها أكبر استفادة ممكنة؟ يعمل إيه قبل العملية، أثناء وبعد العملية؟ دي نقطة مهمة جدا. هو دلوقتي جراح، فهي الحاجة الأساسية اللي عايز يتعلمها إزاي يعمل العملية كويس. بالظبط. فمطلوب منه حاجات كتير قوي. أول حاجة مطلوب، أول ما يعرف إن العملية دي هتتعمل هيروح يقراها من الكتاب، ولو هو مذاكرها يذاكرها تاني، بس يذاكرها بشكل مختلف، يشوف الحاجات الجديدة اللي اتقالت عليها. بعد كده لما يدخل العملية يركز في كل خطوة الجراح اللي قدامه بيعملها عشان يتعلمها منه. لو في حاجة هو مش فاهم قوي الخطوة دي اتعملت ليه أو كده، ممكن لازم يسأل لو فيها. الجراح بيحب يتسأل. وأنا نصيحتي دايما اسأل في وقتها. بعد ما يخرج من الحالة لازم يعمل حاجة اسمها ريفلكشن، يعني بيطلع يكتب النوتس بتاعته. أنا لحد دلوقتي بكتب النوتس بتاعتي على العمليات. كلنا يطلع بنعمل يكتب كده. النوتس بتاعته ويشوف الخطوة دي كان ممكن تتعمل كده وكان ممكن تتعمل كده. احنا عملناها المرة دي بالطريقة دي، انا عايز بقى اتفرج على حد تاني بيعملها بطريقة مختلفة. وبعدين يقراها تاني، يعني الجراح ده هيقول له مثلا لا انا مذاكرها من كتاب كذا، يروح يقراها من كتاب كذا. ويفولو اب العيان ده قد ما يقدر، يعني لو عرف كل مرة العيان ده يجي في المتابعة يشوفه عشان يتابع القصة دي ماشية ازاي. وحتى ابسط الحاجات، لما يشوف الاشعة اللي بعد العملية ما يبصش كده في الاشعة ويقول حلوة، لا يبص الاشعه دي لما ابص عليها ايه الحاجات اللي انا محتاج اشوفها. يعني مثلا المفصل ده الانجلز بتاعته مظبوطه ولا لا، انكلينيشن، الاوفست، اللينث، يقيس كل حاجه في الاشعه ويتعلم كل حاجه في الاشعه، ويقرا ازاي الاشعه المفروض تتقري وايه البوينتس اللي تخلي الاشعه دي ايديال. ويكتبها زي نوتس، لان احنا بالظبط. بننسى عادة، عشان لما يجي بالظبط. المرة الجاية بيعمل نفس الحالة يرجع للنوتس بتاعته فيقدر يفتكر كل الحاجات دي. وطبعا لو عمل كده كل عمليه في الاخر بيبني خبره كبيره جدا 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 في الجراحه. ايه احسن السورسات اللي موجودة افيلابل دلوقتي للشباب الدكاترة او للنواب يتعلموا منها، والحاجات اللي انت تنصح بيها؟ طبعا الحاجات البيزك. احنا طبعا زمان كنا الحاجات بنذاكر من البيزك، كتب البيزك اللي مجلدات هو كبيرة. يس. ايوه المجلدات الكبيره. ما زالت المجلدات الكبيره دي مهمه، بس هم دلوقتي بيشوفوها على اللابتوب. لكن الاساسيات هم حاجه في التروما زي الاي او. في ناس كتير بتذاكر من اورثو بوليتس. انا ما زلت بشوف ان هاربر فيو تيبس اند تريكس ده كتاب رهيب يعني في الريدكشن تكنيكس والحاجات دي والبوزيشن. الحاجه الثانيه الجراحه عموما كامبلز طبعا ده اساس. حاجه بتاعت ابروتشز. طبعا بقى دلوقتي زاد على القصه دي الحاجات بتاعت السوشيال ميديا والانترنت والاي اي. دول ما كانوش موجودين ايامنا، دول طبعا سهلوا القصه. لازم يبقى كل واحد فيهم زي ما انا دايما بقول لهم يبقى معاه على تليفونه كده شويه حاجات يعرف يفتحها قبل العمليه، زي الابلكيشنز اللي زي الاي او سيرجري ريفرنس كلاسيفيكيشن، كتاب بي دي اف فيه الابروتشز. الحاجات دي كلها تبقى معاه فيو على ميديز تليفونه. عليها فيو ميدي عليها كمان عليها كويسة فيديوهات جدا. حلوه قوي. كمان بقى عندهم مجال واسع جدا جدا على اليوتيوب، فيديوهات بقى ومحاضرات كاملة ناس بتقولها محطوطة ان فل. والحقيقة هيلاقوا كمان احنا لينا تشانلز كتير قوي، سواء انا او القصر عيني او زمايلي كتير جدا جدا في جامعات كتير جدا في مصر عندها تشانلز قوية جدا فيها محاضرات. فده سورس تاني لا يستهان بيه. وفاينلي طبعا الاي اي، بس الاي اي هاز تو بي فيري فيري كيرفul، لان الاي اي ممكن يديك معلومة صح وممكن يعني يوديك في حته انت هم مش عايز تروحها دايما خالص. بيتكلموا على ان الاي اي هو بيخرج لك بيزد على اللي انت بتدخله، بالظبط. فانت لازم تبقى عارف كويس بالظبط. جدا انت بتطلب ايه من الاي اي عشان تاخد بالظبط. النتيجه. يعني اختصارا السورسز بتاعت المذاكره كتيره جدا، بس الناس تذاكر بالظبط كده. وتتعب شويه. طيب، لو انا سالتك على الناس دي، يعني في كتاب مشهور جدا على العادات السبعه للناس الناجحين. لو انا قلت لك اختصر لي 7 عادات انت شفتهم، او 7 حاجات مشتركين ما بين كل الناس اللي نجحت وبقى ليها اسم كبير جدا وباع كبير جدا في تخصص جراحي، او بالاخص تخصص جراحة العظام، تقول لي ايه؟ نمرة 1 الكوميتمنت. هم المساعدين بتوعي عارفين كلمة كوميتمنت دي عشان بتضايقهم. لازم تبقى كوميتد، يعني لازم تبقى موجود كل مرة في كل حاجة، تحضر كل حاجة. فالكوميتمنت ده معناها الانتظام في كل حاجة. نمرة 2 البلاننج. يعني ايه بلاننج؟ يعني انا هبص على اشعات الحالة كويس قوي، عاملاها ستادينج كويس قوي، عاملاها بري اوبراتيف بلاننج كويس قوي، بحيث ان انا لما اخش الحالة يبقى عندي ثالث حاجة اللي هي بيرفكشن. بيرفكشن يعني انا كل مرة هعمل الحالة كويس قوي down to the smallest detail، لأن دايما زي ما بيقولوا it's all about the details. هي كل التفاصيل الصغيرة لما بتتظبط بتطلع الحالة في الآخر ideal.
نمرة 4 الريفلكشن اللي قلنا عليها، ان انا بعد الحالة اراجع نفسي، اشوف اللي انا عملته ده هو ده الايديال، هو ده اللي مكتوب في الكتب، انا كان ممكن في اي حاجة كانت ممكن تتغير، في اي حاجة ممكن اعملها بطريقة مختلفة المرة الجاية، دي مهمة جدا. نمرة 5 البرزيستنس. يعني ايه البرزيستنس؟ يعني انا بقول له ذاكر، مش هذاكر يوم ساعة ونص وبعدين بقية الاسبوع انا لا. persistence يعني هذاكر كل يوم كل يوم. consistency يعني احنا عندنا مشكلة الحقيقة في مصر، يعني مش عايز اقول كده، بس احنا عندنا حاجات كتير بتبقى كويسة قوي وبعدين لما بتتشهر تبتدي تديكلاين، including كل حاجة، including حتى المحلات او المطاعم او whatever. فاحنا مش عايزين الجراح يبقى كده، احنا عايزينه يبقى عنده consistency، يعني اللي بيرفكت يفضل بيرفكت، ما يجيش في وقت يحس ان هو كبر، ما يجيش في وقت يحس ان هو لا خلاص كده بقى انا خلاص بقيت بعرف اعمل كل حاجه وبقيت عارف كل حاجه. بالظبط كده. والحاجة الأخيرة السابعة تأفويد اوفر كونفيدنس. افتكر دايما انك انت مهما كبرت هتفضل تتعلم، ومهما كبرت في حاجات أكبر منك، وأكبر دليل على كده زي ما شفنا الكوفيد، البلاد كلها اللي كانت فاكرة نفسها أجمد ناس في العالم ما اتبسطتش خالص في الكوفيد، مع إن كان الطب وصل فيهم مفروض لأعلى ليفل، لكن دايما في أعلى منك. طيب هو ده هينقلني لسؤال مهم جدا، وسؤال يعني كلنا بندور له على إجابة. احنا بنذاكر لحد دلوقتي وبقالنا 15-20، انا بقالي اكتر من 20 سنة في المجال، هنفضل نذاكر لحد امتى؟ لحد ما نموت غالبا او نبطل الشغلانه. يعني اللي هيبطل الشغلانه قبل ما يموت لا بجد، هيوقف احنا هنفضل كدكاترة لحد اخر يوم في شغلنا بنتعلم وبنذاكر. للاسف جراحه العظام is very dynamic، فهي كل يوم الحاجات فيها بتتغير وبيطلع فيها حاجات احدث، وفي حاجات بنقول دي بقت قديمه، وفي حاجات بتتغير الكونسبتس فيها، وفي حاجات مع الدراسات بنلاقي الله هو احنا ليه كنا بنعمل كده. حاجات كنا ده بنعملها من 5 سنين بالظبط. بطلنا نعملها مع الوقت آه. ايه ده العمليه دي ملهاش لازمه، ده اللي عمل زي اللي ما عملش يبقى هنبطلها، ايه ده اللي ما عملش العمليه دي رجله باظت يبقى اللي ما عملش ده ما ينفعش، يبقى دول كلهم لازم هيعملوا العمليه انسون. فهي دايناميك، فانت ما فيش حاجه اسمها هتبطل، لان انت بتوصل لفيز تحس ان انت خلاص انا بقيت نجم النجوم. اول ما تخبط في حاله صعبه تحس الله انا بقيتش نجم النجوم، ده انا لازم اتعلم تاني، فتتعلم تاني، تطلع لحد ما تحس ان انت وصلت لحته تانية، خلاص بقى انا كده جبت اخري. تلاقي حالة تانية صعبة تقابلك تقول ايه ده، لا انا ما جبتش اخري. وبعدين مثلا زي انا بشتغل مثلا في الهيب بوستيريور ولاترال ابروتش، طلع الانتيريور ابروتش، الله طب ما انا عايز اتعلمه، ما انا بشتغل هيب وعايز ابقى بعمل الثلاثه، فاضطريت اسافر له ده وانا كبير عشان اتعلمه، عشان اروح اتعلم، وهكذا. فانت مش هتوقف تعليم، it's continuous. بما ان احنا مش هنوقف تعليم ابدا، وبما ان انت لسه بتتعلم لحد دلوقتي، فاحكي لنا انت دكتور شريف خالد، يعني واحد من الفيجرز بتوعنا اللي احنا يعني مثل اعلى لينا كلنا، ازاي بتتعلم لحد دلوقتي؟ قول لنا ازاي بتابديت نفسك لحد دلوقتي. هقول لك حاجه غريبه جدا، احنا بنروح فاكولتي في كورسات، وانا دايما بقول للصغيرين كده، بقول لهم اكتر حد بيتعلم في الكورس الفاكولتي، يس. لان انت لما تخش كورس ماسترز كورس مثلا ومعاك ناس كبيره قوي بتتكلم، وناس قديمه وناس مهمه وناس من مختلف دول العالم، انت بتسمع افكار مختلفه، وبتسمع فكره او تip انت ما كنتش عارفها، بس بيعملوها في الصين او بيعملوها في المانيا او بيعملوها في امريكا. الطالب اللي قاعد ممكن يكون زي ما انا بقول خبطه قطر معلومات، فهو مش عارف يلحق ايه ولا ايه، لكن احنا بنفلتر. يعني انت المعلومات كلها انت بتبقى عارفها وبعدين بتطلع حاجه كده ايه ده حلوه دي. فانت بتتعلم من التدريس، عشان كده انا بحب التدريس جدا. يعني. بالظبط كده. وهو بيخليك غصب عنك كل ما بتحضر محاضره انت عايز تشوف الابديتس بتاعت السنه دي، فبتضطر تقرا الجديد، خليك تذاكر كمان كتير قوي علشان محاضراتك. يس. نمرة 3 القصة بتاعت نشر الأبحاث، لأن أنت بتيجي تنشر أبحاث بتدور على فكرة جديدة ما اتعملتش قبل كده وتعملها عشان تنشرها، فبتضطر تذاكر عشان تعرف إيه اللي اتعمل وإيه اللي لسه ما اتعملش، أو إيه الحتة اللي عليها لسه خلاف ممكن ندرس فيها عشان نرجح كفة واحد من الطرفين. فأنت أنا لحد دلوقتي قبل العملية بقرأ العملية، والحقيقه باخد تيبس اند تريكس، باخد سكرين شوتس من الحاجات اللي انا شايفها مهمه، ببعتها للمساعدين بتوعي بقول لهم ركزوا في النقطه 1 2 3 4، وبعد العمليه بنرفلكت. وحاجه اخر حاجه بقى انا بتعلم من المساعدين بتوعي. يعني ممكن تقول ازاي انت عندك دلوقتي حاجه و50 سنه وبتتعلم من حد عنده حاجه و30 سنه؟ لا، strangely enough وsurprisingly لا، بتتعلم من الناس الصغار، لان هم قاريين من سورسز مختلفه، قاريين كلام اجدد من اللي انت قريته. لما بيبقى معاك اكتر من راي، يعني انت ما بتتناقش في حاله وبتسمع رايين 3، لا الموضوع
اقوى بكتير ما يبقى رايك انت لوحدك وانت متخيل ان انت اللي فاهم كل حاجه. عشان كده انا دايما في العمليات عندي حركه مشهوره واحنا شغالين، بقول لهم حد فيكم عنده اقتراح نفسكم تعملوا اي حاجه مختلفه عن اللي احنا بنعمله؟ وسترينجلي ساعات بيطلعوا بحاجات يقول لي احنا ممكن مثلا في الحته دي نعمل كذا. بقول له دي ممكن فكره تطلع كويسه فكرة جدا. كويسة. بتطلع فكره ساعات كويسه، مثلا بالذات كسور مش عارفين نرجعها. مم. دي بيبقى الموضوع مفتوح للاقتراحات، لان في كسور فعلا بتبقى فيري تشالنجينج يعني. كويس جدا. طيب انت ذكرت حتة مهمة جدا انت برضو مركز عليها كأستاذ في جراحة العظام وكمحاضر في مؤتمرات دولية كتير جدا، وحتة الريسيرش. ودي احنا عارفين كويس جدا ان احنا عندنا ديفكت كبير قوي فيها في مصر، وعارفين طبعا، واكيد الشباب الصغيرين كلهم عارفين ان السفر بره واحد من اهم المقومات والحاجات اللي بيتبص عليها في السي في هي الريسيرش. بالظبط. قول لي لو انت يعني شاب صغير في مصر تنصحه بايه انه يحسن الريسيرش سكيلز بتاعته، او انه يحسن السي في بتاعه ببابليكيشن علشان لو هيقدم على اي وظيفه بره يتقبل بصوره كويسه جدا، او يتقبل يعني يبقى السي في بتاعه فعلا قوي بحيث ان هو يبقى عنده سهوله في انه يلاقي وظيفه كويسه. طبعا دي شويه انت بتحس انك انت بتعافر عكس التيار، لان احنا ما هي عندناش ريسيرش سنترز في مصر، لان مش زي بره. بره كمان غير الريسيرش سنترز في جرانتس، يعني في فلوس بتدفع. يس. فاحنا بروبابلي الفرصه اللي بتجيلنا في مصر هي الاي او جرانتس بتاعت الريسيرش دي، يمكن الفرصه اللي بتفلت لينا كده ومفتوحه لكل الناس. والريسيرش اولمبيكس اللي بتتعمل كل سنه دي بياخدوا ابحاث والحقيقه السنه اللي فاتت افتكر ان في الريسيرش اولمبيكس الثاني كان من مصر او الثالث، فدي حاجه كويسه. لكن اول حاجه لازم يبقى عارف الريسيرش بيتعمل ازاي، فاحنا بنعمل كورسز ازاي نعمل ريسيرش. يتعلم الاول والاي ريسيرش. او الدكتور احمد خليف ودكتور وائل سمير بيعملوا كورسات مخصوص على ريسيرش، ازاي تعمل بيبر وازاي تطلع بحث وازاي تطلع ريسيرش كويستشن والكلام ده كلام مهم جدا. ولازم يبتدي يدور على موضوع، ما يستسهلش موضوع، يدور على حاجات عليها ديبيت، يعني في حاجات عليها خلاف. في ناس تقول نعمل كذا وبينفع، وفي ناس تقول نعمل كذا وبينفع. هي الحاجات دي اللي بتنفع قوي في الكومباريتيف ستاديز. واللي هيخش في ريسيرش ما يحاولش يفكر ان ريسيرش ده انا عايز اعمل حاجه انجزها. لا، هو ريسيرش ما فيهوش انجاز، هو انت بتحاول هو تعمل حاجه بالكواليتي بتاعته. بالكواليتي. انت عايز تطلع حاجه تطلع منها حاجه كويسه، نتائج كويسه، تتنشر في حته محترمه. دي بدايتك. وانس نشرت حاجه في حته محترمه خلاص انت بتنطلق، فرص الريسيرش بتفتح قدامك. طبعا السفر بره ميزته طبعا ان هو يزقك في الحته دي كتير، لان طبعا بيبقى كله عنده ريسيرش جرانتس وعنده ريسيرش بالظبط. فيلوز وعنده داتا بيزز بتقدر تطلع منها الحالات بكل سهوله. ففي مصر من الحاجات اللي تنفعك لو عايز تعمل ريسيرش ان انت تعمل لنفسك داتا بيز، يعني كل حاله هتشتغلها انت بنفسك هيبقى عندك كل الديتيلز بتاعتها على الكمبيوتر، بحيث ان انت وقت ما تيجي تعمل ريسيرش عايز تطلع مثلا حالات الهيومرس كلها، تكتب في السيرش هيومرس يطلع لك كل حالاتك اللي انت عاملها. طيب انتوا في القصر العيني يعني واحده من اعرق مدارس الطب في المنطقه كلها. لو جالكوا طالب او حد في امتياز وحابب ان هو يعمل معاكوا اي ريسيرش او حابب ان هو يعمل حاجه زي كده، هل المجال مفتوح للناس دي، ولا انتوا دايما دي حاجات يعني قاصره على دكاتره العظام بس؟ لا، يعني هي مش قاصرة على دكاترة العظام بس، هي لما بيجي لنا حد يوجوالي في الكونتكست بتاع الماجستير والدكتوراه، فاحنا بنبقى حاطين مواضيع ريسيرش. طبعا بتبقى مواضيع صعبة إلى حد كبير، يعني اللي عندنا في القصر عيني يعني ريسيرش بلان بتاعنا على حاجات كلها تتنشر في حتت انترناشونال، فالريسيرش بلان بيبقى صعب، لكن هو مفتوح لأي حد ويلنج. الميزة فيها إن يبقى معاك 2-3 مدرسين أو أساتذة انترستد في الموضوع وهم بيعملوا هم الحالات. دول بيعملوا الكلينيكال بالظبط كده، بارت فهم من الحالات، بيفتحوا لك انما اللي السكة. بيكتب واللي بيفولو اب العيانين او بالظبط بيجمع داتا او حاجه زي كده ممكن يكون حد صغير. انت كمان مشكلتك ان الكبير ما عندوش وقت عندوش يكتب وقت. الريسيرش وينشره، فهو يبقى محتاج حد فعلا يساعده. يعني هي المجموعه اللي بتعمل ريسيرش دي بتتحط على البيبر فعلا بيساعدوا بعض، مش انا عملت ده وانت عملت ده، لا، هي المجموعه دي من غيرها البيبر مش هتطلع. هو معظم اللي انا شفته بره في امريكا وفي كندا، معظم الناس الكبيره اللي بتنشر كتير جدا بيبقى معاها ريسيرش اسيستنت، ما هوش كلينيكال دكتور خالص، لا يس بيعمل عمليات ولا بيدخل يس اوضه العمليات، بس هو ريسيرش اسيستنت. قد يس يكون طالب لسه مخلص كليه طب، او قد يكون حد عاوز كمان ايفن حتى في امريكا وفي كندا يقدم على كليه. لسه ما عندناش دي قوي في مصر،
بس اعتقد ان هي جايه مع التطور في التعليم اللي في كليات الطب في مصر، بالضبط. اعتقد ان هي جايه يعني. فهي دي حاجة كويسة جدًا، يعني برضه دي نصيحة يا ريت حتى يعني الشباب اللي موجودين لسه في كلية الطب اللي هو planning إن هو يسافر في أي حتة برّه وعاوز يحسّن من الCV بتاعه، ممكن يبدأ يعمل حاجة زي كده. احنا الحقيقه عندنا ناس كده، يعني عندنا واحد مدرس دلوقتي صغير، هو ناشر كتير قوي، إمم. ناشر كتير فعلا، كلها بمجهوده، وبيسجل الحاجات على clinicaltrials.gov قبل ما يبتديها. فأول ما بيخلص البيبر وانس بيبعتها حتة انترناشونال، دي متسجلة من 3 سنين في أمريكا ولا في إنجلترا، بتتنشر في ساعتها. فده لقى سكته يعني. دكتور شريف، جراحة العظام بقت حاجة كبيرة أوي، وبقى فيها تخصصات دقيقة كتير جدًا، مم. وإحنا ما بنقدرش إن إحنا نغطي كل الحاجات ديّة. لو أنت بتنصح حد من الشباب الصغيرين النواب اللي لسه بيعمل training بتاعه، إزاي يختار التخصص بتاعه جوّه جراحة العظام؟ يعني إزاي يبقى يختار spine والّا pediatric والّا arthroplasty هي بناءً على إيه؟ هي النقطة اللي انت قلتها هي أهم حاجة، إنه يختار تخصص. لأن المشكلة إن انت لو حاولت تعمل كل حاجة، هتيجي بعد 10 سنين تكتشف إن انت مش شاطر في ولا حاجة. فانت لازم تركز في حاجه عشان تبني الاكسبيرينس بتاعتك فيها، وتفضل الليرنينج كيرف بتاعك يعلى، فتوصل للي انت عايزه. يختار ازاي دي بقى، هي دي بتيجي بقى بالحاجه اللي بيحبها. يعني هو في وسط العمليات كده بيلاقي العمليات دي يا ساتر انا مش هشتغل دول، إمم. وفي عمليات تانية وهو بيشتغلها بيبقى مبسوط، بيبقى حاسس ان هو بيعمل حاجه انترستنج، بيحس ان هو بيفيد الناس. فدي اللي هيختارها. الحاجة التانية المهمة إنه يلاقي منتور يعلمه حاجة. يعني كتير جدا جدا من الناس بتنقي تخصص عشان هو ارتبط بأكتر واحد بيعلمه بيشتغل التخصص ده. وعشان كده ساعات بينقوا تخصصات ممكن يكون هو مش حابه قوي، بس هو حابب الشخص ده، حابب الرول موديل ده، هو عايز يبقى زي فلان، هو شايف قدامه المثال ده وعايز يبقى زيه. يعني انا هقول لك، انا ساعدني ناس كتير جدا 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 من 2004 لدلوقتي، بداية من هشام نجيب لحد التيم اللي معايا دلوقتي. الحقيقه اللي خدوا منهم حوض قليلين جدا آه. جدا، لانه صعب جدا. هو كلهم بيجوا معايا وبعدين يا دكتور شريف احنا مبسوطين جدا معاك، بس احنا مش هنقدر بس نكمل مش في هنقدر البتاع ده. نكمّل في الsub فهو specialty بيلاقي دي. ان هو لا، في سب سبيشالتي تانية بتعجبه يعني، وبينقل يعني بيغير وبيشفت للحاجه اللي حاببها. ودايما اللي بيبقى حابب حاجه بينجح فيها، لان هو بيبقى نفسه يكسل فيها وبيبقى مبسوط باللي هو بيعمله. طيب، مقومات النجاح زي ما أنت قُلت واحدة منها هي الmentor بتاعك. مم. لو أنا عندي options كتيرة جدًا إن أنا أختار ما بين كذا mentor، إيه هو المواصفات أو إيه هو الideal mentor اللي أنا أبقى عارف إن الراجل ده أنا في نهاية الطريق معاه هابقى جراح كويس؟ طبعا ده سؤال مهم. هو ساعات كتير ما بيبقاش عندك الاختيار، بس لو لو عندك عندك الاختيار الاختيار. ولو تقدر تحضر مع كذا واحد في نفس الوقت. يعني انا في ناس كتير زي محمد سمير جوبة ساعدني وساعد دكتور اشرف محرم في نفس الوقت. في ناس ساعدتني وساعدت ناس تانية في نفس الوقت. لو تقدر يبقى عندك اكتر من واحد، دي احلى حاجة في طيب حلو، الدنيا. دي نصيحة بس كويسة. دي نسبة ما يبقاش قليلة شخص أوي. واحد، يبقى كذا واحد. عشان بتشوف أفكار مختلفة وبتشوف طرق براكتس مختلفة. بعد كده بقى لو هتنقي حد، أهم حاجة يبقى حد كين إنه يعلم. يعني حد يبقى مهتم إنه يعلمك فعلا. يعني لما تسأله في وسط العملية هيجاوبك، لما تطلب منه حاجة هيساعدك، لما تسأله على سورس يذاكر منه هيديهولك، لما تسأله في تيبس اند تريكس يقولها لك. ويكون عنده الskills بتاعة الteaching، بز... لإن مش كل الناس عندها الskills يعني دي. مش، لا اصل هو على مجال، على الليفل بتاع واحد لواحد، لا مش محتاج قوي سكيلز تيتشنج، لانه انت بتساله في تيب، يا أوكي. هو ويلنج انه يديها لك يا مش ويلنج انه يديها لك. لو مش ويلنج انه يديها لك يبقى ما ينفعش منتور. وطبعا يتابعك، يعني يقول لك مثلا انا شايف ان انت ممكن تتحسن في الحته دي، انا شايف ان انت ممكن تتحسن في الحته دي، طب اقرا لي دي ونتكلم فيها الاسبوع الجاي. طب المره الجايه انا هشوفك وانت بتساعدني بتعمل ايه في الخطوه دي. طب انا عايزك المره الجايه ما تعملش دي بالطريقه دي، تعملها بالطريقه دي. ويشوفك المره اللي بعديها يقول لك كويس انت عملت اللي انا قلته من اسبوع او من 10 ايام، كده انا مبسوط منك. او لو ما غيرتش يقول لك لا، ما احنا من 10 ايام اتفقنا هتغير دي. يعني المتابعه مهمه جدا. حلو جدًا. طيب، الشباب الصغيرين اللي أثناء الفترات بتاعة النيابة بتاعتهم وخاصةً في أول سنة، سنتين اللي إحنا بنسميهم الjuniors يعني، الناس دي بتبقى تحت ضغط وstress جامد أوي، وفي الحقيقة ده بيأثّر على أدائهم وبيأثّر على نفسيتهم بصفة عامة، اللي هو اللي إحنا بنسميه الburn out syndrome. لو أنت يعني حابب إن أنت تنصح الناس الصغيرين دول إزاي ممكن يتجنبوا الموضوع ده، أو إزاي to handle الstress ده كله، يعملوا إيه؟
بص، هو البيرن اوت ده يعني عموما معروف في العالم للدكاتره والجينيورز اكتر. والجراحين من الناس المعروفه ان عندها بيرن اوت، وفي تخصصات مشهوره بالبيرن اوت وفي تصنيفات وكل حاجه. لكن هي الفكره ان انت عشان ما تبقاش بيرن اوت، وهو ده طبعا في مصر الموضوع صعب شويه. يعني انا لقيت هنا في دبي ان الموضوع اسهل انك ما يبقاش عندك بيرن اوت لان الموضوع منظم قوي. لكن في مصر الموضوع صعب شويه، حكايه انك ما تبقاش بيرنت اوت دي. فالنصايح اللي عندي اللي انا اقدر اقولها لهم ان انت اولا ما تخليش كل الوقت للشغل. يعني هحاول يبقى في جزء صغير ولو صغير في اليوم بتتكلم مع قرايبك، بتشوف اهلك، بتقعد مع اولادك، تقابل بتقابل صحابك. اصحابك، بتقرا كتاب. حكايه بقى انك يبقى عندك هوايه كمان جنب الطب دي، دي احلى دي حاجة. الطف حاجه. دي احلى حاجه فعلا. والرياضه. والرياضه طبعا، الرياضه اساسيه. طبعا يمكن اول سنه نيابه وتاني سنه بتبقى رياضه صعبه شويه، لكن بعد كده لازم يبقى حاططها حته اساسيه في يومه، لان دي كمان بتديك اندورفينز وانكافلينز، فبيبقى عندك شويه بيست ستريس ريليف. ستريس ريليف، وبعدين بيبقى مخك كده مصحصح وبتبقى صاحي طول اليوم، وبتخليك مور ان فوكس، وبتخليك مبسوط عشان تخشش في ديبريشن. لان برضو مشكله الشغل اللي ورا بعضه بالذات في ظروف تحت ضغط زي ما انت بتقول بيبقى رخم قوي. فهي الهوايات والرياضه والنتوركينج اللي احنا مسميه نتوركينج، سواء اصحابك سواء قرايبك سواء طبعا اساسي عيلتك، دي مش هنتكلم فيها، دي حاجه على جنب. وطبعا في ناس كتير كمان بتلاقي نفسها ان هو مثلا مش غاوي قرايه، مش غاوي حاجه، بس مثلا عنده عاده ان هو كل يوم بالليل قبل ما ينام مثلا بعد ما يصلي يقرا مثلا ربع جزء. دي حلوه برضو، يعني في ناس بتعملها، وانا يعني بصراحه بشوف ناس معانا كده غاوي مثلا يقرا ربع جزء وتفسيره برضو. اتس ان انترست، عنده ورد، وده حاجه انا بشوفها حلوه جدا جدا لانها بتريليف الستريس وتخليك حاسس ان انت مرتاح نفسيا كمان. يعني انت من اكتر الحاجات اللي انت ركزت عليها فعلا هي الهوايه والرياضه، وتقريبا دول انا شفت بره في امريكا، في كندا، في اوروبا، في اي انترفيوهات علشان يختاروا كانديديت للحاجات التخصصات وخاصه الجراحيه، اول تقريبا سؤال بيتسال هو ده. بتعمل عندك اي هوبيز ولا لا؟ بتعمل رياضه ولا لا؟ بتعملها بانتظام ولا لا؟ لان هم عارفين ان دي حاجه مهمه جدا بالظبط علشان تو افويد ذا بيرن اوت. انا مثلا هقول لك، انا برضو الكلام ده اتعلمته من بره وتعلمته من والدي الله يرحمه، ان الويك اند مقدس. يعني الجمعه، يعني انا كنت باخد دايما نص الخميس والجمعه، دلوقتي بقيت اخد يعني نص الخميس والجمعه والسبت بس، يعني ده مقدس لان انت بعديه بتبتدي من يوم الاحد شغل، ما عندكش مشكله انك تشتغل من 9 الصبح ل 11 بالليل. لكن لما الويك اند بيبقى فيه شغل بتبتدي الاسبوع اللي بعده تعبان جدا. تعبان جدا يعني. فده انا بشوف في الحاجات المهمه. وطبعا احنا برضو عندنا حته مشهوره ان احنا ممكن نضغط الشغل قوي، فنلعب رياضه كتير قوي في الويك اند، اللي هو بيسموهم الويك اند وورير، اللي هو جاي بقى تموت نفسك في الويك اند، خميس جمعه سبت بتلعب 10 ساعات رياضه، وبعدين بقيه الاسبوع ما فيش خالص، قاعد في الكنبه. طيب انا اخر حاجه هسالك عليها هي تجربه كويسه جدا انت يعني بتمر بيها حاليا. حضرتك اسم كبير جدا في مصر، تقريبا مفيش جراح عظم في مصر كلها ويمكن في المنطقه كلها ما يعرفكش. مش قوي كده. وبعدين ريسنتلي بدات براكتس هنا في دبي. احكي لي على الاكسبيرينس دي. دي خطوه برضو بالنسبه لي ما كانتش سهله. هي الخطوه جت من فكره ان انا لقيت ناس كتير قوي بتسافر، ولقيت ناس حواليا كتير قوي بتسافر، فانا فكرت طب ما اسافر. طب بس انا هسافر واسيب الشغل زي ما انت بتقول. انا بقى عندي البراكتس شويه في مصر استابليشد، مش اشهر واحد ولا اي حاجه ولا الكلام ده خالص. انا بقى يعني في الطب انا مش معترف بالكلام ده، مش معترف ان في حد اشطر واحد او اشهر واحد. لكن لقيت ان انا مثلا هي دي اخلاق العلماء. ربنا يخليك يا عم. فلقيت ان في لا، في فرصه ان انت تشتغل في حته مختلفه ببراكتس مختلف، ممكن يبقى في امكانيات اكتر شويه من عندنا. الحاجه التانية ان وانا في فرنسا في 2004 و5 كنت في انستيتيو دو لامان مع 3 فرنساويين كانوا بيسافروا كتير جدا جدا يشتغلوا في حته تانية. ولما جيت دبي لقيت ان الناس كتير من البراكتسنج هنا من امريكا ومن كندا وانجلترا وفرنسا والمانيا واستراليا ونيوزيلندا، من كل حته بيجوا فيزيتنج سيرجنز. فواضح ان الفكره دي فكره كويسه للبراكتس بتاعنا ولينا احنا كتعليم وكتطور وك
كخطوة زيادة على اللي انت بتعمله. يعني انت اوريدي خلاص عملت الخطوة الأساسية وبقيت ناجح فيها وبقى شغلك منظم إلى حد كبير، فتقدر تعرف تاخد 5 أيام أسبوع كل شهر تطلع تبراكتس في حتة تانية ممكن تكون فيها حد محتاج حاجة معينة، التخصص ده ناقصه ناس، المستشفى دي ناقصها كونسلتنتس. هي الفكرة انك تلاقي الجاب ده عشان تدخل فيه. فهو ده اللي انا عملته. وطبعا عشان يعني احد الاسباب طبعا ان السفر ده برضو بيريليف الستريس مهما كان. يعني انا باجي هنا اشتغل وبشتغل من 9 الصبح ل 6 بعد الظهر، ولا 7 بالليل او 8 بالليل، بس ستيل انت مهما كان الشغل كتير جدا، بس بتبقى حاسس ان انت خدت بريك، ما اعرفش ازاي، لكن هي كده. دكتور شريف، أنا يعني بجد مش عارف أشكرك إزاي على وقتك الثمين اللي أنت قضيته معايا النهاردة. ويعني أنا باسم ناس كتير جدا، أنا واحد منهم، ليك أفضال كتير جدا على الناس اللي أصغر منك، وأنا متأكد على الناس اللي أكبر منك كمان. فربنا يجازيك كل خير. متشكر جدا جدا، وأتمنى إن شاء الله إن كل النصايح بتاعتك دي يعني ان الناس تاخد بيها، لان انا متأكد ان الناس لو مشيت على البلان اللي انت بتقوله ده، انا متأكد ان هم في الاخر هيكونوا ان شاء الله دكاترة وناس ناجحين ان شاء الله. انا اللي متشكر طبعا يا اسامه على الدعوه دي. يعني انا مبسوط ان انت تعمل معايا بودكاست، لان انا بتابع الفيديوهات بتاعتك برضو، شايفهم فيري انترستينج، ومبسوط ان الفرصه جت ان انا ابقى في دبي ونعمل البودكاست ده مع بعض. حاجه تسعدني يعني. وانا بعتبرنا اصدقاء، مش بعتبر ان انا سينيور او كنت مشرف على رسالتك او اي حاجه، بالعكس انا بعتبرك صديق قبل اي حاجه. وفعلا انت كنت صديق. ويعني انت تفتكر كل ما كنت باجي دبي انا يعني كان اكتر حد بخرج معاه انت، وما زلت يعني اكتر حد بخرج معاه. فثانك يو فور انفايتنج مي، يعني حاجه اسعدتني. ويا رب يكون الناس تتبسط من البودكاست ده ويستفيدوا من النصايح أنا دي. متأكد إنهم يستفادوا منه جدا. متشكر جدا دكتور شريف، ميرسي ليك يا عم. وربنا يسعد Thank you very أيامك يا much. رب زي ما أنت بتسعدنا بالنصايح بتاعتك. ميرسي يا شكرا يا أسامة. جماعة، وإن شاء الله نشوفكم في مرة تانية بأمر الله.